أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض وما خلفهم من إدغام مثلين صغير مع الغن حركتين. السماء فيها مد واجب متصل أربع حركات، لما نقف على الضاد ما عملش فيها قلقلة، ما قولش والأرض خطأ والأرض. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض، إن نشأ نخسف والفاء ساكنة، ما قلش نخسف. إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط والطاء ساكنة فيها قلقلة، ما قلش أو نسقط خطأ، يبقى نخسف نسقط. إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. لآية لي، أكسر اللام كويس، لآية لكل، وخلي بالي من الغنن. إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا، ما عملش قلقلة في الضاد، ما قولش فضلا. ولقد آتينا داود منا فضلا ففضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد، ما قلتش صابغات دي سين. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. مش با با إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها، مش غدوها، غدوها
ولسليمان، أكسر اللام كويس، ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر، مش شهر، شهر. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر، وأسلنا له عين القطر. الطاء ساكنة فيها قلقلة وفخمها. وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه، بإذن ربه. بطلع لساني في الذال. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه، ومن يزغ، يزغ منهم عن أمرنا نذقه، القاف ساكنة فيها قلقلة، ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه، نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان، يعملون له ما يشاء، مد وجب متصل أربع حركات، ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات، ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات، اعملوا آل داود شكرا، آل داود شكرا، وقليل من عبادي، من عبادي الشكور، مش الشكور، الشكور، يعني كثير الشكر لله سبحانه وتعالى. وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموتى، الموتى مفتوحة، فلما قضينا عليه الموت ما دلهم، ما دلهم على موته إلا، ما دلهم على موته إلا دابة الأرض، دابة، مد لازم ست حركات، إلا دابة الأرض تأكل من سأته، من سأته، تأكل من سأته، الميم مكسورة، تأكل من سأته،
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا دي كلمة لوحدها. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا الجن فيها غنة تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. ما لبثوا، لازم أطلع لساني في الثاء ما أقولش ما لبثوا. ما لبثوا في العذاب المهين.